سلام الله عليكم متتبعي الكرام، مرحبا بكم معنا في شهيوات جديدة على قناتكم فانديليس عالم زينة. كنتمنى أنكم تكونوا على خير بخير وعلى خير، ورمضان مبارك. نتمنى إن شاء الله أنكم كدوزوه بوقت يكون جيد وأجواء الحمد لله. نتأقلموا معاها ونصبروا شوية، ما بقى قد اللي فات. اليوم ان شاء الله جايبه لكم واحد التحليه رائعه بكل معنى الكلمه. خليو النشا او المايزينا. هذه تحليه اللي غادي تنسيكم في كاع التحليات اللي كنتو شفتوهم من قبل. كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش الا عجبتكم ديروا لينا جيم لا فيديو وتخليو لينا تعليق. وإلا كنتو باقي ما اشتركتوش في القناه فنتمنى انكم تشتركوا في القناه باش هكذا عالم زينة تكبر ويوليو عندها متتبعين من جميع أنحاء العالم إن شاء الله. علاش لا؟ مقادير جد بسيطة سريعة التحضير. غادي نحتاجو 50 غرام ديال الزبدة، غنحتاجو 100 غرام ديال الدقيق، غنحتاجو 250 غرام ديال الشوكولات الأبيض، غنحتاج نص إطر ديال الحليب مع نص كاس ديال الكريمه. بالنسبه للكريمه راه اللي كيسولوني عليها، انا كنجيب هاد الباكيه هادي راه فيها ايترو، راه ارخص كريمه كتباع في المحلات التجاريه، وفيها كما قلت لكم كيلو، كتصلح للطبخ والحلويات، وما عمرها حشماتني الصراحه. جبت هذوك الاخرين اللي غاليين، كاينه فيهم كاع اللي ما صدقات معايا، وهذه الصراحه 32 33 درهم. الايترور كتديني للشهر وما كتخسرش، واخا تكون محلوله، واخا كانوا يكتبوا عليها 3 ايام راني كنديرها في الثلاجه دائما كتديني 24 يوم 26 يوم. فاش كنلقاها داك اللي بقى شويه اللي بقى من تحت كنلقاها خسرات. وكيفاش خسرات؟ كتلقايها بحال الى اللبن، بحال اللبن ملي كيولي داير لك الماء من الفوق ومن التحت اللبن، راه هكا كتكون خسرات، يعني راه ما تلقاوهاش خانزه ولا شي حاجه. وانا هذه دائما معايا، راه سنوات هذه كنجيبها كما قلت لكم مره في الشهر، كدوز عندي الشهر كامل. الصراحه راه كنقضي بها. وبالنسبه باش نعوضوها، راه ممكن نعوضوها بالفرماج المربع، ممكن نعوضوها بيرلي، جوج بيرليات يخدموا في هاد التحليه هادي. ولكن راه الكريمه الصراحه راه البديل ديالها، واخا يقولوا البديل كتعطيك البديل كيعطيك مذاق اخر، ولكن ما كيكونش 100% المذاق ديال الكريمه. اذا غادي نجيب 50 غرام ديال الزبده، وكاينه 50 غرام ديال سكر سنيده ضفتها على الحليب. من بعد غادي نضيفو على هذا الخليط. درت 50 غرام ديال الزبده فوق العافيه، وغادي نخليها حتى تذوب. وغادي نضيف الدقيق ديالي. اللي ما عندهاش العبار راه غدير 5 المعالق ديال الدقيق. اللي عمرها ما دارش تحليه بالدقيق صدقوني ديروها وعينكم مغمضين، راه غادي تلقاو بان راه فعلا احسن بكثير من النشا 100 درجه. غادي نبقى نستمر، انا خاصني بحال كتقلي في الدقيق، ولكن تكوني على حذر باش ما يلصقش لك من التحت، لان راه غايدير لك حبيبات كحلين من بعد في الكريمه، وغادي تولي مضطره انك خاصك تولي تحيديهم. غنديروا لا بيشاميل، راه كلشي كيعرف يديرها، راه نفس الطريقه ديال لا بيشاميل. غنولي نقلي الدقيق ديالي حتى نبقى تحسي به بدا كيبيض. وملي كتشميه ما كتبقيش تشمي ريحه الدقيق، كتشمي بحال ريحه نوازي، الزبده نوازيت. هانتوما كتبقى تشميه، ما كتبقيش تشمي ريحه الدقيق. دائما مع التحراك والعافيه ما تكونش مجهده. حسيت به ها هو وجد. غادي نضيف الحليب على 3 ديال المراحل. الحليب نردو البال 3 المراحل. قبل غادي نحيد معلقه ديال الخشبيه لانها ما غتخدمش معايا هنايا. وغادي نضيف الحليب مره الاولى، وغنبقى نحرك مزيان باش ما يتكورش ليا الخليط. نفس الطريقه ديال البيشاميل، نفس الطريقه ديال لا كريم باتيسير، نفس الطريقه ديال اي تحليه غديروها. ملي كنضيفوا الحليب ضروري نحركو مزيان باش ينسجم ليا الحليب مع الدقيق والزبده. في نفس الوقت ما نتمحنش انا في النتيجه ديال الكريمه من بعد.
ولو ان راه كاينين حلول، يعني الا كاع تكورات لك الكريمه كتجيبي الطحان الكهربائي كتبداي طحني في الخليط ديالك حتى تلقايه ملس، ما بقاتش فيه حتى عقده من دقيق او من هذا الدقيق اللي تكور. اذا المرحله الحليب ذكرت بان راه درت فيه 50 غرام ديال سكر سنيده باش تذوب ليا في داك الحليب. غادي نحرك الجوانب لانه كما كتعرفوا الدقيق راه كيلصق، وغنبدا نحرك مزيان هانتوما حتى تعقدفت الحليب النوبه الثالثه باش نكمل نص سيطرو ديال الحليب، وغادي نحيدها فوق البوطه. ملي غنحيدها فوق البوطه غادي نجيب نص كاس ديال الكريمه. ممكن هنايا كما قلت لكم ديروا الفرماج المربع او جوج بيرلي، اللي بغى يدير جوج بيرلي غادي يكون افضل من الفرماج، ولكن بجوج بهم راه يتمشاو هنايا. اللي الكريمه كما قلت لكم باش نعوضوا الكريمه حتى في هذه الحاله راه غديري كاس ديال الحليب هنايا باش القوام ما يكونش لك ثقيل، باش القوام يكون جاري شويه. والشوكولاط الابيض راه هو اللي كيشد لك الكريمه انها ما تكونش جاريه واخا تكوني ضفتي ليها مثلا الحليب. الشوكولاط راه درنا غير ديال 4 ريال ديال الحانوت، راه ما درناش الشوكولاط غيش باش هكذا اي واحد يقدر يديرها ويطلع عليه المذاق ديالو روعه. راني مذاق باقل ثمن ديري شي حاجه زوينه. 250 غرام ديال الشوكولاط، تقريبا شي 5 دراهم بحال هكاك ديال الشوكولاط ابيض. هانتوما دغيا تحلت ليا في الكريمه. وغادي نجيب ساشي ديال الفاني، ما درتوش في الاول، ما بغيتوش يمشي ليا لوغو ديالو في الطياب، خليته حتى الاخر. اللي عنده البودر نفس الشيء، اللي عنده الليكيد نفس الشيء. حتى لهاد المرحله يدير ساشي ديال الفاني كافيه. وهاد هاد الخليط هذا غادي توكلي منه وليداتك سيدتي، وفي نفس الوقت راه غادي تذوقي منها الجيران، لان التحليه كتجي ما شاء الله فيها البركه. من بعد ما حسيت بالعناصر كلها اندمجت، غادي نجيب طحان الكهربائي وغادي نطحن الكريم ديالي مزيان عاد باش نبدا نكبو في طويصات او كيسان صغار فيغين او اللي عندكم في الدار. اللي بغيتو تقدموه فيه راه كتقدموه. ملي كنحسوا بان القوام مازال ثقيل راه كنضيفوا شويه ديال الحليب، وما تخافوش راه مازال غادي الكريمه غادي تشد راسها. غير ما نكتروش كاس ديال الحليب. بالنسبه اللي خدموا الكريمه غيديروا نص كاس ديال الكريمه ونص كاس ديال الحليب في هذه المرحله الثانيه هذه. هانتوما شفتوا كنتمنى هاد الوصفة انها فعلا تكون تجربوها، لان خاص الواحد يجرب باش يعرف اشنو ممكن انه يشوف ولا يذوق من الوصفة. وكنتمنى انكم تزعموا تجربوها فعلا. راه ملي كتسمعوا البيشاميل كتسمعوا الدقيق كتقولوا ما غاتجيش بنينه، ولكن الصراحه راه كنتحدى اي واحد جربها وما تعجبوش، يعني راه شي حاجه اللي ما يمكنش. الا كانت تحليه ديال النشا او تحليه المايزينا كتعجب الواحد، راه هذه ماشي غادي تعجبو، راه غادي تفوتوا له. مازال عندي وصفات وحدين اخرين مختلفه بطرق مبتكره بحويجات اخرى جديده اللي غادي نضيفوهم ما ضافتش نهائيا في اليوتيوب. اللي بغى ان شاء الله نقدم ليه بحال هاد الوصفات يشجع القناه ان شاء الله، باش هذا كذا الواحد يحفزك باش انك دائما تاخذ من وقتك ووقت وليداتك باش كتصور. لان الصراحه راه هادشي راه متعب جدا، راه ماشي ساهل ان دير نهار ديال التصوير ونهار ديال المونتاج، عاد نهار الثالث تقدر انك دير فيه تلوح فيه الفيديو في اليوتيوب.
غادي نستمر بهاد المرحلة، هاد الشكل هذا، نعمر الكويسات ديالي، من بعد غادي نقيهم وننظفهم من الزوائد اللي غيكونوا في الجناب، وغادي ندخلها للثلاجة واحد شويه بين ما وجدت الكريمه ديال الشكلاط اللي غندير الفوق. اذا غادي نجيب 100 غرام ديال الشكلاط، 100 غرام ديال الشكلاط غادي ندوبها فوق البوطه على باماغي، غندير لها تقريبا شي نص كاس ديال الحليب مع نص كاس ديال الكريمه. ما توفرتش عندكم الكريمه غادي تضيفوا الحليب، ولكن بالتدرج، ما خصهاش تكون سائله بزاف باش ما تشدش لكم الوقت انها تعقد. غتولي تضيفي الحليب عينك ميزانك، لان الكريمه كتعاون على انها تشد، ماشي بحال الحليب. وغتضيفي واحد معلقه صغيره ديال الزبده باش تعاونك انها تجمع. غادي تخلطي الخليط ديالك مزيان، وغادي تكبيه فوق الطويصات اللي عندك، وتزوقي باش ما بغيتي تحطيها حتى تبرد، وتقدميها لوليداتك بالصحه والراحه. كيجي شد راسو. هذه راه كاع ما تحتاج ديريها الثلاجه، من بعد صافي راه كتحطيها، لان الطبقه لتحت كتكون بارده، كتطلع ديك البروده الفوق، وكتوقف عندك ديك الكريمه ديال الشكلاط. ما غنسميهاش لاكاناش لان راه ما درناش القياس ديال الكاناش، ولكن نقدر تكون شبيهه بالكاناش. في هذه المرحله، في هذا الشوكولات الفوق اللي بغى ينسمها بالقهوه سريعه الذوبان راه غيديرها، ولا يخلي المذاق ديال الشوكولات مع المذاق ديال التحليه لتحت ديال الشوكولات الابيض والشوكولات الاسود، راه كتجي اكثر من رائعه. صدقوني جربوها، وما تنساوش الا جربتوها تشاركوا معنا في التعليقات كيفاش جاتكم الوصفه. ولا بغيتوا وصفات وحدين اخرين، ما عليكم غير انكم تفاعلوا مع القناه، باش هكذا ان شاء الله الواحد يقدر انه يقدم لكم المزيد والمزيد. والى وصفه اخرى ان شاء الله غادي نخليكم مع تتمه لا فيديو. دمتم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.